الأرواح تهفو إليك، وما زالت القلوب تحوم حولك، لأنك ملجأها الأول والأخير. سيدي يا أبا عبد الله، رايتك ترفع فتأخذ القلوب إلى أرض الطفوف، وكأنها تعيد مشاهد الطف. سيدي يا أبا عبد الله، سيدي يا أبا عبد الله، رايتك ترفع فتأخذ القلوب إلى أرض الطفوف، وكأنها تعيد مشاهد الطف لترسم لوحة الألم والأسى الذي مررتم به. سيدي يا أبا عبد الله، ونحن نرى رفيف رايتك تحتصر القلوب حزنا عليك وعلى آل بيتك الطاهرين. سيدي يا أبا عبد الله، يا ليتنا كنا معكم فنذود عنكم مع الذائبين ونكون معكم من الفائزين. أنت المعزى سيدي يا صاحب الزمان، أنت المعزى سيدي يا صاحب الزمان. سيدي يا ابن الحسن، متى نسمع ذلك النداء الذي سيدوي بكل الأسماع لنقف متهبين مرتدين القلوب على الضلوع مؤتمين بك مستعدين لنصرتك والأخذ بثأر جدك الحسين. سيدي يا ابن الحسن، منادين بملء الحناجر وملبين بصرخة تزلزل الأرض ومن عليها، لبيك داعي الله إن كان مصاب عاشورائي. ووجدت في عقد المجالس بغيتي، فهجرت أنسي مظهرا لولائي، مستذكرا عطش الحسين بكربه وبقاؤه ملقا على الرمضاء، متأسيا بإمام السجاد قد عاش باقي عمره بعنائه، ألا يقدم أهله ماء له، مسجت دموع أسى بذاك الماء، وبباقر العلم الذي بكى على أنات أشرف صبية ونساء، وبصادق القول الذي أوصى بأن يحيى مجالس عبرة وبكاء، أوصى بأن تحيا مجالس عبرة وبكاء. أوما سمعت بما جرى عند الرضا، إذ كان يعقد مجلسا لغزاء، فهاج مكنون المشاعر تعدل، إذ مر فيه بلوعة الزهراء. يلا